السلام عليكم واهلا بكم على القناه تاعي قناه ناوي ولا قناه المراه العربيه. ما تنساوش باش ديروا لي اعجاب وباش تشتركوا على القناه تاعي ونبداو الهول الكبير اللي درتو للدخول المدرسي. اشتريت كذلك اشياء للسنه المقبله ان شاء الله. اذا نبداو ونوريكم الملابس اللي اشتريتها. اول حانوت اللي رحت شريت منه هو اوكايدي. يبيع غالي بزاف بصح تقدروا تشرو في لي سولد ديالو. لي سولد تاعو يكونوا رائعين ومناسبين لكل الاذواق والاعمار وكل لي بودجي ايضا. اذا نوريكم هاد السباب اللي شريته. احنا هنايا في المدرسه يدومونديو السباط يكون مارين ويكون يقدروا يلعبوا فيه باسكو يروحوا لصال دو جيم يلعبوا يسوطيو. دونك سورتو كي نحو هذوك لي بوت تاعهم في فصل الثلج. دونك هادوما مارين بزاف ملاح باش تلعب فيهم في القسم ديالها. شريت ايضا من اوكايدي شريت هذا البول هذا التريكو هذا. هاد القماش ديالو سي اونتريكو ماشي من الصوف ماشي خشين حريري مليح هايل مكتوب فيه هابي جيد للبنات. شي تاني جينز لام يديروا فيهم دوكا با ديليفون عاد من تحت ماشي ضيقين ونفضل هذا النوع من الجين. اذا هنايا راه يكون اجوستابل تقدري تنقصيلو وتزيديلو في لاطاي على حسب لاطاي تاع ولادك. اذا من والمارت شريت بعض السراويل. شريت هاد الجوكينغ هذا راك تشوفوا فيه لا كولور موف للبنات. شريتو دابا باش تلبسو في الدار في فصل. شريت ايضا خديت لها هاد السروال هذا ليغينغ. اذا راك تشوفوا فيه نشري غير حاجات سبور كثر تكون باش تقدر تلعب فيهم في القسم يجريو ويلعبوا. هما هنايا يزغدوا بزاف. هنا مكتوب today I will shine اليوم نكون لماعة لامعة ولا. هذا غري سوري تشوف فيه رمادي. هذا مريتو مع التريكو هدايا كنوريه لكم. ها be your best self. هادو راهم على موضة العام اذا صبتوهم اشريوهم. هادو ستيل امريكان مع اللون هذا باش يجي مع الاخر مع السروال عفوا. عندي هاد الجي اللي شريته تاني تماك من والمارت حريري هايل دو بزاف ناعم. شريتو هدايا باش دوك كي يدخلوا يقراو. حنايا من في الصيف عندنا الصباح عندنا البرد دونك تلبسوا هدايا باش الصباح كي يكون البرد هكذايا شويه. شريت ايضا هاد السروال هذا راك تشوف فيه اذا يبان لكم فيه بقع صغيره. هادوما فيهم من كل الالوان. هي تحب بزاف لاركونسيال ريمبو. دونك هذا هو يجي هكذايا. من وينرز رحت وينرز اللي ما يعرفوش هنا اللي عايش في كندا يروح يشوف فيه تخفيضات هايلين ومن فيه لي مارك اللي ملاح تاني. شريت له هذا تاع سبور هذايا جاي فيه بنفسجي ووردي راكم تشوفوا. ها هذا ستانليغينغ تاع سبور باش يواسيو السبور. رحت درت ان تور في اشيام وشريت ما صبت والو حاجه عجبتني. شريت هاد التقاشر هذوما شريتهم لبنتي الصغيره فيهم ارانب صغار والوان تاعهم عجبوني وتاني 100% قطن. في كارترز هذا المغازان تاني تاع انايا نظن بلي هو تاع كاليفورني. هاد شريت هاد البيجاما من تلت فيها 3 اقسام. فيها التريكو فيها الشورت وفيها السروال الطويل باسكو حنا هنا ما في فصل الصيف دي فوا يكون بارد الحال تلبس السروال تاعها. شريت هذه فيها هنايا بالين مع هاد العصفور هذا شبه بزاف
سورتو كي يكون هاد الرسم هذا يكون فرحان وكلش. الاطفال تاعكم يكونوا تاني على حسب الاجواء اللي يلبسوهم، الملابس اللي يلبسوهم. اذا شريت 3 بياس واحد اخرين، بيجاما واحده اخرى تاع النوم، ملابس النوم. هاد التريكو تاني مع الشورت ديالو ابتي بوا بلو، ومع السروال ديالو فيه نظارات شمسيه هكذا من كل الالوان هكذا. يجيو 3 بياس. هذا عند كارترز. اذا عند كارترز شريت تاني هاد شايطولو ملابس السباحه ملابس السباحه ولا مايو هذا هكذايا ابتيت فلور. فيه هو اكثر فيه الموف والغوز والبلون. شباب عجبني بزاف. فيه 2 بياس. هذا سكي على مود دوكا، راه على الموضه يكون الفوقاني هدايا يكون عامل شغل تريكو طويل ويجي معاه من تحتها الشورت ولا يجي معاه حاجه من تحتها هكذا باش تغطيو بيان سور. اذا شريت ثاني هاد لي 2 شورت عجبوني بزاف. القماش تاعهم خفيف بزاف ومازالهم كاينين. اذا حبيتو ديروا دوره عند كارترز تصيبوا بزاف، راهم في التخفيض، راهم زايدين تخفيض على التخفيض اللي كاين في على التيكي ديالو. دونك اذا حبيتو تروحوا تصيبوهم. بلا ما ننسى ايضا الملابس الداخليه لي سوفيتمون. شريت لهم دي بوكسور وشريت ايضا لي كاميزول ولا تريكوت بو ولا لي بوستي وشرطيتو لهم. شريتهم فيهم لي ديسان هكذا كيما راكم تشوفوا، كل وحده بلي ديسان تاعها. هادو الصغار للصغيره والكبار للكبيره بيان سور. في وينرز ايضا خديت هاد الصباط هذا للبنت الصغيره ديالي باش دير الدخول تاعها للكاردوري يبداو في سبتمبر ان شاء الله. هادو بالسكراتش. كي يكون عندكم دراري صغار ايفيتيو دائما لي لاسي، هذاك الرباط يكون صعب باش يوسعوه. نفضل انا سكراتش هذايا باش يحلوا ويغلقوا بسهوله. وبلا ما ننسى لو كور فريمون تاع بنتي هو هاد الساكودو اللي تشوفوا فيه اضواء فيها 3 وردات، وهنايا شغل مخدوم بالكروشي والو غير من الفوق هكذايا. اللون تاعو وردي وشباب. فيه بوشيت هنايا سامبل بزاف وشباب. تقدري تعملي هنايا الاسم ديالك. فيه بتيت كارت هنا تقدري تجبديها وتعمليها الاسم تاع الابن تاعك، باسكو هما يحطوهم هنا في لي كازي يخافوا يتبحروا لهم ولا يتخلطوا مع يكون واحد اخر ساكودو تاعو كيما ديال الطفل الاخر، دوك يتخلطوا لهم ولا دوك يديروا الاسماء على كل الملابس على كل الاحذيه كامل الحاجات كيما في لاغاردوري ولا هكذا بهذا الشكل. هذا خديناه في مارشلز كان تاني بتخفيض، كان 40 شينا حنا غير 19. اذا هاوليك ما نعرف اذا مازالهم. حنا هذا صرنا لو ديرني ما نعرف اذا مازالهم ولا لا مي روحوا تشوفوا في مارشلز تاني فيه حاجات ملاح بزاف. اذا انا كملت الفيديو تاعي، راني درت روينه لروحي هنايا دوك نروح نرفد كامل هذوك الحوايج اللي رميتهم. اذا عجبكم هاد النوع من الفيديوهات قولوا لي. اذا حبيتوا نصائح في وين حبيتوا تشريو هنايا عايشين في كندا وما عرفتوش وين تشريو لولادكم ولا ليكم، نقول لكم نقدر نمدلكم نصائح. حطوا لي برك في التعليق من تحت، نكون مبسوطه باش نعاونكم. اذا حبيتوا ايضا فيديوهات اخرى اقتراحات قولوا لي. اذا حبيتوا تكريتيكيو ايضا في التعليق مرحبا بكل التعليق ديالكم. انا الفيديو تاعي راهو خلاص، نبقى لي غير نقول لكم ابقوا على خير ويا من عاش.